السلام عليكم. السلام، شلونهم الشباب؟ يا عمري ابو وطن، كلب الهلة، يا قلبي. شوف يا عمري، هنا عندك الشيء الوحيد اللي هو يقول عليه خذوه انه هو تمام. يا عمري شوفوا، اسمعوا. مو مبصم على بوطن يمكن؟ اوه زار بوطن طيز الحلة. اي شفت نفسي. اي هو جماعة 85 شاد الله ابو طيب. والله بعرضك ايش قد نغل. اي والله شلون 85 واحد بصمت عليهم كلهم. لا مو بصمت عليهم كلهم. هذا اسمعوا يا عمري، قلت له لا مو كلهم بصمت عليهم. اسمع، يعني انت باصم بس على 7. اسمع، باصم بس على 7. اسمع. ولا شلون بالخضوع مالتك ذاكر الجمع كله؟ اسمع، مو ذولاك خانسين، انا طبيت للجمع طلبت الجمع كله. هم مو ذولاك خانسين، انا طبيت للجمع طلبت الجمع كله. اسمع. اوكي، اقول لك انت مرة مو مبصم على بوطن يمكن؟ هنا اسمع، جمع طلبت الجمع. هنا سويت جاي يشد. هنا انا فتحت له مقطع، قلت له الجهاز اللي اشدن بيه بيدي، هذا الحساب اللي صعد بيه مالت كياته. اسمع. استمر بوطن، روح استمر. شوف ايش سويت. استمر بوطن بطل، استمر. انا على ابوك جاب امك بيت عرب طيز امك جاف شد لك طيز. ويلي جي 7. روح. شوف. استمر، روح روح روح. اسمع صاحب ايش قال؟ قال اويلي جي 7. شوف شوف شوف. روح روح كمل كمل كمل. هنا انا قمت. قمت. ياخذ حلوقه. بابا قمت. بس على طيز امك يلوق، انا على ابوك لا ابو العبك لا ابو الشاف. قمت. من قمت سد التصوير. لا ابو الخوف شد لك طيز. اسمع. روح. يا بعد عمري خانس. الو. اي صحيح خانس، استمر روح روح ما عليك، كمل كمل. الو. شوف شوف. شوف شوف، يقول له كمل، يقول له كمل. ليش؟ على مود شنو؟ ياخذين تصوير وانا بعدني ما شاف. شوف. قندر الزور على ابن اخو بلعت العيره، شو ما قصعتها على البيره، مد طيز امك. قطعوا التصوير. استمر بوطن كلب. تمام يا عمري. شوف شوف هذا تصوير هنا، شوف طفرته، هذا التصوير مالتي تبعه. طفر يا عمري. شوفوا يا قلبي، نجيكم السالفة اليوتيوب، نجيكم السالفة اليوتيوب اللي نكر هذا الموضوع واني قايل له اللي برزة و7. شوف شوفوا يا عمري، نادي حسب البصمة. يا عمري هذا الرابع ما بيهم سلمة كفو. شوف. يا قلبي، وهذا 2. ذولا جاي احسبهم اللي بصموا وياي. تمام يا قلبي، اللي بصموا 7. اوكي يا روحي، اللي بصموا 7 وانا طلبت الجمع كله. فيا عمري عندكم مو بوطن الحدث. تمام يا قلبي. ما.